صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه إنما نطعمكم
ما شاء الله. فوقاه الله شر ذلك اليوم. الله ما شاء الله. فوقاه الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. ما شاء الله. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. الله ما شاء الله. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. ما شاء الله. متكئين فيها على الأرائك ما شاء الله. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ما شاء الله. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على